الرجاء وعظيم الأمل. فرحم الله عبدا إذا نظر اعتبر، وإذا سكت تفكر، وإذا ابتلي استرجع وصبر، وإذا علم تواضع، وإذا عمل أحكم، وإذا سئل بذل، يعمل بالتنزيل ويحذر التسويف والتعليل، يوفون بالنذر ويخافون يوما كان شره مستطيرا، ويطعمون الطعام على حبه مسكينا ويتيما وأسيرا، إنما نطعمكم لوجه الله لا نريد منكم جزاء ولا شكورا، إنا نخاف من ربنا يوما عبوسا قمطريرا. أيها المسلمون، الليالي والأيام والفصول والأعوام أيام الله وسننه تتعاقب على أهل الدنيا، فسبحان مصرف الشهور ومقلب الدهور، له المشيئة النافذة والحكمة البالغة والعبرة الغالبة. القلب الحي والمؤمن اليقظ يعتبر بما يراه من أيام الله وآياته في كونه وخلقه. يقلب الله الليل والنهار، إن في ذلك لعبرة لأولي الأبصار، وهو الذي جعل الليل والنهار خلفة لمن أراد أن يذكر أو أراد شكورا. معاشر الإخوة، لقد كان من تعاليم ديننا وحكمه ومما حفظ من نهج السلف الصالح الربط بين أحوال الدنيا وتقلباتها وتصرف أيامها وبين أحوال الآخرة وعواقب الأعمال، تذكرة وعبرة واستعدادا. عباد الله، ومن ميادين التفكر ومواطن الاعتبار اختلاف الفصول وتعاقبها من صيف وشتاء وربيع وخريف وحر وقر وغيث ودهر، وهذه وقفات اعتبار وتذاكر مع فصل الشتاء في ليله ونهاره وبرده وأمطاره، فقد كان للسلف معه تأملات واستفادات. يقول ابن مسعود رضي الله عنه: مرحبا بالشتاء، تنزل فيه البركة، ويطول فيه الليل للقيام، ويقصر فيه النهار للصيام. وعن الحسن رحمه الله قال: نعم زمان المؤمن الشتاء، ليله طويل يقومه، ونهاره قصير يصومه. بل لقد أخرج الإمام أحمد عن أبي سعيد الخدري رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وآله وسلم أنه قال: الشتاء ربيع المؤمن. زاد البيهقي: طال ليله فقامه، وقصر نهاره فصامه. وحسن الهيثمي إسناده. وأخرج الإمام الترمذي في سننه بسنده عن عامر بن مسعود رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وآله وسلم قال: الغنيمة الباردة الصوم في الشتاء. وهو حديث ثابت بطرق متعددة. ويقول عمر رضي الله عنه: الشتاء غنيمة العابدين. ثم يوضح ذلك الحافظ بن رجب رحمه الله فيقول: إنما كان الشتاء ربيع المؤمن لأنه يرتع فيه في بساتين الطاعات، ويسرح في ميادين العبادات، وينزه قلبه في رياض الأعمال. غنيمة باردة حصلت من غير قتال ولا تعب ولا مشقة، يحوزها صاحبها عفوا بغير كلفة وصفوا من غير عناء. في ليل الشتاء الطويل ينال المؤمن حظه من النوم والراحة، كما ينال حظه من القيام والعبادة. يقطع الصالحون القانتون ليلهم بالذكر والصلاة، ويتلذذ العابدون القائمون بطول المناجاة، يعرضون حوائجهم عند ربهم، ويبدون فقرهم بين يدي مولاهم، ويذكرون مسائلهم أمام البر الرحيم عز شأنه وجل جلاله. كان عبيد بن عمير إذا دخل الشتاء يقول: يا أهل القرآن، طال ليلكم لقراءتكم فاقرأوا، وقصر النهار لصيامكم فصوموا. معاشر الأحبة، شتان بين من يتلذذون بالتلاوة والذكر والدعاء والمناجاة والصيام والقيام، وبين من يبيت
غافلا لاهيا ساهرا ساهيا كأنه قد نسي يوم الحساب. شتان ثم شتان بين أقوام يبيتون لربهم سجدا وقياما قليلا من الليل ما يهجعون وبالأسحار هم يستغفرون، أمن هو قانت آناء الليل ساجدا وقائما يحذر الآخرة ويرجو رحمة ربه. يتذكرون بالشتاء زمهرير جهنم ربنا اصرف عنا عذاب جهنم إن عذابها كان غراما إنها ساءت مستقرا ومقاما. شتان بينهم وبين أقوام آخرين غافلين وفي السهر القاتل غارقين يقطعون الليل الطويل في سمر مهلك مشتغلين بما لا يحل من مسموع ومقروء ومشاهد، فيا لخسارة الغافلين ويا لندامة المقصرين. إخواني في الله، ومن مواطن العبر بفرص العمل ما أوصى به الفاروق عمر رضي الله عنه ابنه قائلا: وإسباغ الوضوء في اليوم الشاتي، ذلكم أن إسباغ الوضوء على المكاره مما تحط به الخطايا وترفع به الدرجات. فعن أبي هريرة رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: ألا أدلكم على ما يمحو الله به الخطايا ويرفع به الدرجات؟ قالوا: بلى يا رسول الله. قال: إسباغ الوضوء على المكاره وكثرة الخطى إلى المساجد وانتظار الصلاة بعد الصلاة فذلكم الرباط. رواه مسلم. والمكاره شدة البرد وألم الجسم، بل جاء في حديث مرفوع حسن الإسناد قال فيه رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم: 3 كفارات، وذكر منها وإسباغ الوضوء في السبيرات. والسبيرات شدة البرد، وإسباغ الوضوء تكميله وإيعابه مع شدة البرد وألم الجسم وما يلحق ذلك من مشقة. على أن تعلموا رحمكم الله أنه لا مانع من الوضوء بالماء الدافئ وتسخين الماء وتنشيف الأعضاء بعد الفراغ من الوضوء، بل يباح التيمم إذا خاف على نفسه شدة البرد فضلا من الله ورحمة وتيسيرا ونعمة. وفي مثل هذا جاءت مكاتبة عمر رضي الله عنه ووصاياه لعماله وولاته إذا حضر الشتاء، يقول لهم: إن الشتاء قد حضر وهو عدو لكم، فتأهبوا له هبته من الصوف والخفاف والجوارب، واتخذوا الصوف شعارا أي مما يلي الأجساد، ودثارا أي فوق الملابس، فإن البرد عدو سريع دخوله بعيد خروجه. بل لقد امتن الله على عباده بما يسر من وسائل الاستدفاء باللباس وغيره، فقال عز شأنه: والأنعام خلقها لكم فيها دفء ومنافع ومنها تأكلون. فتأمل كيف أفرد الدفء بالذكر وخصه بالتنويه مع أنه من جملة المنافع. وقال عز شأنه: ومن أصوافها وأوبارها وأشعارها أثاثا ومتاعا إلى حين. ومما تقتضيه مناسبة عباد الله التنبيه إلى أن بعض الناس يوقد النار للتدفئة، وكما يستخدم بعض أجهزة التدفئة، وهذا من فضل الله ونعمته وتيسيره وتسخيره. ولكن قد أرشد نبيكم محمد صلى الله عليه وسلم إلى إطفاء النار قبل النوم، فقد جاء في الخبر الصحيح في الصحيحين عنه صلى الله عليه وسلم أنه قال: إن هذه النار إنما هي عدو لكم، فإذا نمتم فأطفئوها عنكم، وما ذلك إلا لما تسببه من الاحتراق أو الاختناق. عباد الله، ومن مواطن الاعتبار والذكار ما كان يذكر به نبينا صلى الله عليه وسلم أصحابه حين يشتد الحر أو يشتد البرد. ففي الصحيحين من حديث أبي هريرة رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وآله وسلم قال: قالت النار: ربي أكل بعضي بعضا فأذن لي أتنفس، فأذن لها بنفسين، نفس الشتاء ونفس الصيف. قال صلى الله عليه وسلم: فما وجدتم من برد أو زمهرير من نفس جهنم، وما وجدتم من حر أو حرور من نفس جهنم. فشدة برد الدنيا رحمكم الله، شدة برد الدنيا يذكر بزمهرير جهنم، مما يوجب الخوف والحذر والاستعداد
يقول عز شأنه في نعيمه الجنة متكئين فيها على الأرائك لا يرون فيها شمسا ولا زمهريرا. قال قتادة علم الله أن شدة الحر تؤذي وشدة البرد تؤذي فوقاهم الله أذاهما جميعا، فيدفعهم هذا إلى النصب والتهجد، فكل ما في الدنيا يذكرهم بالآخرة. وقال في أهل النار هذا فليذوقوه حميم وغساق. وقال عز شأنه لا يذوقون فيها بردا ولا شرابا إلا حميم وغساقا، والحميم شدة الحر والغساق شدة البرد، أعاذنا الله وإياكم من ذلك كله. وبعد رحمكم الله، فقد جعل الله لكم من دنياكم عبرا ومن تقلبات دهركم عظات وفكرا، فلا يكاد يمر بالعبد آية أو يقابله موقف إلا وفيه مناسبة لمحاسبة النفس وفرصة للمبادرة إلى الطاعة واستعداد ليوم الحساب. يا عبد الله الليل في الشتاء طويل فلا تقصره بمنامك، وباب الخير واسعة فخفف من آثامك. بكى معاذ رضي الله عنه عند موته وقال إنما أبكي على ظمأ الهواجر وقيام ليل الشتاء ومزاحمة العلماء بالركب عند حلق الذكر. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لإيلاف قريش إيلافهم رحلة الشتاء والصيف فليعبدوا رب هذا البيت الذي أطعمهم من جوع وآمنهم من خوف. نفعني الله وإياكم بالقرآن العظيم وبهدي محمد صلى الله عليه وسلم. وأقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين من كل ذنب وخطيئة فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. الحمد لله ذي الجلال والإكرام، وأشكره وأثني عليه ذو الفضل والطول والإنعام، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له الملك القدوس السلام، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبد الله ورسوله خيرته من خلقه وأمينه على وحيه، أطلع الله شمس رسالته من دياجير ظلام، صلى الله وسلم وبارك عليه وعلى آله السادة الكرام وأصحابه البررة الأعلام والتابعين ومن تبعهم بإحسان ما تعاقبت الليالي والأيام، وسلم تسليما كثيرا مزيدا على الدوام. أما بعد، فيا أيها المسلمون، اذكروا ما أنعم الله به على أهل هذا الزمان من ألوان النعيم وصنوف المسخرات، من المخترعات والمكتشفات، من وثير اللباس واللحاف ووسائل التدفئة في المساكن والمراكب والأسواق وأصناف المآكل والمشارب. ففي شتائكم من مظاهر نعم الله وفضله وتيسيره وتسخيره ما ليس في من سبقكم، وإن من التفكر والتذكر ومواطن الاعتبار والمسابقة إلى الخيرات ما تستذكرونه من الشداد المؤونة على إخوان لكم قريبين وبعيدين تزداد عليهم الكلفة بسبب الحاجة أكلا وشربا ولباسا ومسكنا وتدفئة. إذا جلستم جلسات أسرية ومسامرات أخوية بمطاعمكم وديفكم وحسن مجالسكم أدام الله عليكم نعمه وأمنه، فتذكروا أسرا ترتعد فرائصهم، تذكروا إخواننا وأهلنا في سوريا مزق البرد عصالهم وأسالت الرياح دموعهم وجمد الصقيع جلودهم، شيوخا وأطفالا ونساء ذاقوا الحزن الأليم، كيف وقد اجتمع عليهم فقد الأهل والوطن وعدم الماء والكساء. رحماك يا ولي المستضعفين ويا ناصر المكروبين، عظم الخطب واشتد الكرب على إخواننا في سوريا، وأنت قريب الفرج سريع النصر. اللهم أنزل رحمتك ولطفك ودفك على إخواننا في بلاد الشام. اللهم أنزل رحمتك ولطفك ودفك على إخواننا في بلاد الشام. اللهم إنهم جياع فأطعمهم وعراة فاكسهم ومظلومون فانتصر لهم. اللهم ارحم الأطفال الرضع والشيوخ الركع والبهائم الركع. اللهم فرج عنهم وعجل بنصرهم. اللهم مدهم بمددك وأيدهم بجندك وانصرهم بنصرك. ألا فاتقوا الله رحمكم الله،
فالمسلمون جسد واحد في تكافلهم وسد حاجاتهم، فأمدوهم بما أفاء الله به عليكم وأفاض من فضول أموالكم ومتاعكم وأثاثكم. تفقدوا الأرامل والمساكين والمحاوج من حولكم، فمن كان في حاجة أخيه كان الله في حاجته، ومن فرج عن مسلم كربة فرج الله عنه كربة من كرب يوم القيامة. هذا وصلوا وسلموا على رحمة المهداة والنعمة المسداة نبيكم محمد رسول الله، فقد أمركم بذلك ربكم في محكم تنزيله، فقال وهو الصادق في قيله قولا كريما: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم وبارك على عبدك ورسولك نبينا محمد الحبيب المصطفى والنبي المجتبى، وعلى آله الطيبين الطاهرين، وعلى أزواجه أمهات المؤمنين، وارض اللهم عن الخلفاء الأربعة الراشدين أبي بكر وعمر وعثمان وعلي، وعن الصحابة أجمعين والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وعنا معهم بعفوك وجودك وإحسانك يا أكرم الأكرمين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، اللهم أعز الإسلام والمسلمين، اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين، واخذل الطغاة والملاحدة وسائر أعداء الملة والدين. اللهم آمنا في أوطاننا، وأصلح أئمتنا ولاة أمورنا، واجعل اللهم ولايتنا في من خافك واتقاك واتبع رضاك يا رب العالمين. اللهم وفق إمامنا وولي أمرنا بتوفيقك، وأعزه بطاعتك، وأعل به كلمتك، واجعله نصرة للإسلام والمسلمين، وألبسه لباس الصحة والعافية، ومد في عمره على طاعتك، ووفقه ونائبيه وإخوانه وأعوانه لما تحب وترضى، وخذ بنواصيهم للبر والتقوى. اللهم وفق ولاة أمور المسلمين للعمل بكتابك وبسنة نبيك محمد صلى الله عليه وسلم، واجعلهم رحمة لعبادك المؤمنين، واجمع اللهم كلمتهم على الحق والهدى يا رب العالمين. اللهم أصلح أحوال المسلمين، اللهم أصلح أحوال المسلمين في كل مكان، واحقن دماءهم، وول عليهم خيارهم، واجمع على الحق والهدى والسنة كلمتهم، وانصرهم على عدوك وعدوهم. اللهم من أرادنا وأراد ديننا وديارنا وأمتنا وأمننا وولاة أمرنا وعلماءنا وأهل الفضل والصلاح والاحتساب منا ووحدتنا واجتماع كلمتنا بسوء، اللهم فأشره بنفسه، اللهم فأشره بنفسه، واجعل كيده في نحره، واجعل تدبيره تدبيرا عليه يا رب العالمين. اللهم وأبرم لأمة الإسلام أمر رشد يعز فيه أهل الطاعة ويهدى فيه المعصية ويؤمر فيه بالمعروف وينهى فيه عن المنكر، إنك على كل شيء قدير. اللهم عليك باليهود الغاصبين المحتلين، اللهم عليك باليهود الغاصبين المحتلين فإنهم لا يجزونك. اللهم وانزل من بأسك الذي لا يرد عن القوم المجرمين. اللهم إنا ندعو بك في نحورهم ونعوذ بك من شرورهم. اللهم أنت الله لا إله إلا أنت، اللهم أنت الله لا إله إلا أنت، أنت الغني ونحن الفقراء، أنزل علينا الغيث ولا تجعلنا من القانطين. اللهم أنت الله لا إله إلا أنت، أنت الغني ونحن الفقراء، أنزل علينا الغيث ولا تجعلنا من القانطين. اللهم أنت الله لا إله إلا أنت، أنت الغني ونحن الفقراء، أنزل علينا الغيث ولا تجعلنا من القانطين. اللهم أغثنا، اللهم أغثنا، اللهم أغثنا. اللهم إنا نستغفرك إنك كنت غفارا، فأرسل السماء علينا مدرارا، واجعل ما أنزلته قوة على طاعتك وبلاغا إلى حين. اللهم إنا خلق من خلقك ليس بنا غنى عن سقياك، فلا تمنع عنا بذنوبنا فضلك. على الله توكلنا، ربنا لا تجعلنا فتنة للقوم الظالمين. اللهم وفقنا للتوبة والإنابة، وافتح لنا أبواب القبول والإجابة. اللهم تقبل طاعاتنا ودعاءنا، وأصلح أعمالنا، وكف عنا سيئاتنا، وتب علينا، واغفر لنا وارحمنا يا أرحم الراحمين. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون. الله أكبر، الله أكبر، أشهد أن لا إله إلا الله، أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة، حي على الفلاح، قد قامت الصلاة، قد قامت الصلاة.
الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله. لا إله إلا الله. استووا استووا. الله أكبر الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. سبح اسم ربك الأعلى الذي خلق فسوى والذي قدر فهدى والذي أخرج المرعى فجعله غثاء أحوى سنقرئك فلا تنسى إلا ما شاء الله إنه يعلم الجهر وما يخفى ونيسرك لليسرى فذكر إن نفعت الذكرى سيذكر من يخشى ويتجنبها الأشقى الذي يصلى النار الكبرى ثم لا يموت فيها ولا يحيا قد أفلح من تزكى وذكر اسم ربه فصلى بل تؤثرون الحياة الدنيا والآخرة خير وأبقى إن هذا لفي الصحف الأولى صحف إبراهيم وموسى. الله أكبر الله أكبر. سمع الله لمن حمده ربنا ولك الحمد. الله أكبر الله أكبر. الله أكبر الله أكبر. الله أكبر الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. هل أتاك حديث الغاشية وجوه يومئذ خاشعة عاملة ناصبة تصلى نارا حامية تسقى من عين آنية ليس لهم طعام إلا من ضريع لا يسمن ولا يغني من جوع وجوه يومئذ ناعمة لسعيها راضية في جنة عالية لا تسمع فيها لاغية فيها عين جارية فيها سور مرفوعة وأكواب موضوعة ونمارق مصفوفة وزرابي مبثوثة أفلا ينظرون إلى الإبل كيف خلقت وإلى السماء كيف رفعت وإلى الجبال كيف نصبت وإلى الأرض كيف سطحت فذكر إنما أنت مذكر لست عليهم بمسيطر إلا من تولى وكفر فيعذبه الله العذاب الأكبر إن إلينا إيابهم
ثم إن علينا حسابهم. الله أكبر. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. ربنا ولك الحمد. الله أكبر. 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 السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله. इस प्रोग्राम को पेश करने में ताउन कर रहे हैं बांगर सीमेंट, सस्ता नहीं सबसे अच्छा। श्री अल्ट्रा रेड ऑक्साइड, भारत का एकमात्र जंग रोधक सीमेंट। सल्लल्लाहु अलैका या रसूल अल्लाह
वसल्लम अलैका या